السلام عليكم. طبعا عارف حضراتكم مرهقين، حظنا حلو احنا في الاخر. انا مش هطول عليكم، انا عندي مسج محدده عايز اوصلها لحضراتكم. مش هتشتغلوا في موضوع اكتر من 10 دقائق ربع ساعه، المحاضره اطول من كده، بس انا طبعا مقدر ان حضراتكم تعبانين. الموضوع بتاعي محدد والمسج واضحه لكم في الكلينيك بتاعتكم في الديلي براكتس بتاعكم، انه not all wheezers are asthmatics و not all asthmatic are wheezers. يعني هل كل الناس اللي بتزيق وبتجي لك في العياده بتعمل له جلسات ده ازماتيك ومحتاج ياخد علاج لونج تيرم ولا لا؟ وهل ممكن واحد يبقى عنده ازمه ويجي من غير ما صدره يزيق؟ ده السؤال اللي احنا عايزين نجاوب عليهم in very short time. الموضوع عشان نتكلم عنه لازم نعرف الازمه، عشان تعرف موضوع معين تشخص حاجه تعرف التعريف بتاعها. ايه هو الازمه؟ الازمه تعريفها اختلف مع الوقت. الازمه في الخمسينات كانت بتعرف ككلينيكال ديزيز recurrent attacks of cough, dyspnea and chest wheeze. In between the attack البيشنت بقى فيه. في الستينات قالوا لا، ده الموضوع ده البرونكيال الازمه ده هايبر اكتيف اير واي ديزيز، وفي كلتا الحالتين كان العلاج بتاع الازمه انك تدي العيان جلسه نيبولايزر، تدي له برونكودايليتر وتسيبه يروح. الموضوع اتغير في التسعينات لما طلع البرونكوسكوب ولقوا ان كل عيان اللي عندهم ازمه عندهم حاجه محدده ومهمه جدا. كل عيانين الازماتيك عندهم كرونيك اير واي انفلاميشن، وبالتالي الكونسيبت اتغير. يبقى لازم العيان لو اتشخص ان عنده ازمه ياخد لونج تيرم انتي انفلاماتوري دراج، وعلى راسهم الانهيلد ستيرويد. The most safe and the most effective treatment for long term management في ازمه اللي هي الانهيلد ستيرويد. فعشان كده عايزين نعرف هل العيان ده اللي بيزيق وبيجي لك ريكارنت ويزر ده محتاج ياخد لونج تيرم ستيرويد انهيل ولا بس يحتاج ياخد تريتمنت فور تايم بي. يبقى الانفلاميشن بقت جزء اساسي من الازمه في الباثوجينيز بتاع الازمه. الدياجنوز في الازمه صعوبته ان ما عندكش حاجه تعملها محدده، ما عندكش جولد ستاندرد، ما عندكش تيست تعملها تقول مثلا ده سيستميك لوبس اعمل له انتي نيوكلير انتي بودي، لا، ده هو كلينيكال ديفينيشن بيعتمد على الكوف والديسني والشيست ويز. طب الكوف ده سبجكتيف سيمتوم، ممكن ام تقول لك ابني بيكح وما يكونش بيكح. الديسني برضه سبجكتيف، لكن الحاجه الوحيده المحدده اللي حضرتك تقدر تعتمد عليها في التشخيص هي الهويز، اللي تقدر تسمعها بالسماعه وتشوف العيان هو هويزي، وبعد ما يتحسن تلاقيه بتوين ذا اتاك فري، تقول ده العيان ده ان بتوين ذا اتاك از فري اند جوت ان اتاك اوف ويز which is reversible. يبقى هي الاونلي وان which is objective sign. ايه هو الهويز دي؟ الهويز دي عباره عن هاي بيتش ساوند بيجي نتيجه ان في اير فلو في نارو اير واي. يبقى لازم يكون عندك الحاجتين اثنين، نارو اير واي وفي اير فلو. النارو اير واي ده زي ما حضرتك بتصفر كده تقفل بقك يطلع الصوت. نارو اير واي ده هو الاير واي برونكيولز. في وجود ريسبيراتوري موفمنت يحصل نارو تسمع الهويز. الهويز في اول ما تسمعها حضرتك تسمعها اكسبيراتوري هويز في الازمه. بالعكس اول حاجه في الازمه انت عندك الانسبيريشن 3 تايم والاكسبيريشن 1 تايم، يلاقي كده واحد يبقى 3 لواحد. اول ساين لاوبستراكتيف اير واي ديزيز prolonged expiration and equalization of inspiration expiration كده. لما تلاقي الاكسبيريشن برولونج تشك ان العيان ده عنده ازمه. لو العمليه زادت شويه هتسمع اكسبيراتوري هويز، لو كمان شويه زادت تسمع انسبيراتوري اند اكسبيراتوري هويز. لو الموضوع قفل قوي ما تسمعش حاجه خالص. يعني ممكن يجي لك عيان في الاستقبال فيري ديستريسد وعيان بينهج جدا وتيجي تحط سماعه عليه ما تلاقيش حاجه. هل ده معناه ما عندوش ازمه؟ لا. تعمل له ايه؟ تدي له جلسه نيبولايزر بعد ربع ساعه جلسه وتسمعه. اذا سمعت الهويز يبقى العيان ده از ان امبروفنج وانت شخصته. يبقى الهويز في بعض الاحيان جود ساين نوت فيري باد ساين. طيب الهويز عشان تحصل لازم يكون هاي فلو. هاي فلو عشان كده لما يكون عندك عيان وهو سط الهويز ما انت سامعه كويس في العياده، عندك حلين عشان تكتشف الهويز دي. نمره واحد تقول للعيان خد نفس عميق وتحرك بسرعه، او اجري شويه وتعلم ما اسمعك عشان تو كرييت ذا هاي فلو اجينست ذا نارو اير واي تبان لك الهويز في الحاله تقدر تشخص الازمه، لان احنا اتفقنا ان الازمه از كلينيكال دايجنوزس. من غير ما تسمع الهويز مش هتقدر تحكم على العيان او تجزم ان عنده الازمه. عندنا تو تايبس اوف ويز، بولوفونيك ويز اند مونوفونيك ويز. المونوفونيك ويز ديت زي ما يكون اوركسترا بيعزف فيها عازف واحد فقط في حته واحده في الاير واي مقفوله زي فورم بودنج اسبيريشن. تسمع الهويز ات فيكسد بوزيشن وفيكسد تون. يبقى لما تسمع عين عنده مونوفونيك هويز في ناحيه واحده في حته واحده ما تقولش ان عنده برونكيال ازمه. ايه؟ ده عنده فيكسد اير واي اوبستراكشن نتيجه يا اما فورم بودي يا اما اندو برونكيال ليشن. وتتاكد من كده لو عملت له نيبولايزر واديته تريت وعملت له فولو اب تاني وجالك العيان ما تحسنش، اتكلم ان ده مونوفونيك ويز والدايركت بروسيد تو برونكوسكوبي.
معناه ان العيان ده محتاج برونكوسكوبي. على عكس الازمه بتعمل حاجه اسمها البوليفونيك ويز. البوليفونيك ويز نغمات متعدده لان بيعزف اكتر من عازف في السمول اير واي والميديوم سايز اير واي، فتسمع بوليفونيك ويز وريفرسبل. يبقى انت لو لقيت بوليفونيك ويز في الناحيتين الاثنين وبنغمات مختلفه وريفرسبل تريتمنت، ذيس از ا هول مارك اوف ازمه. الاير واي بتاع الاطفال، طب احنا لما نشتغل ادلتس ميديسن الناس بتوع الشيس ما بيسمعوش ويز زينا، ليه؟ لان عندنا الاطفال معرضين اكثر من الادلت للويز لكذا سبب. اول حاجه الاير واي بتاعهم سمول اير واي، التراكيال رينج بتاعتهم والكارتج ويك، المصل بتاعتهم ويك، الجلاند بتاعتهم جولبت سيلز هايبر سكريتوري، فالعيان عنده نارو اير واي، ما فيش حاجه حكماه كويس، ما فيش مصل، ما فيش كارتج عليه، فاي حاجه تروح قافلاه بسهوله. خلي بالك ان المقاومه بتتناسب مع 1 لأس 4 للديامتر. يعني لو واحد مثلا ده طفل اهوت الاير واي بتاعه 4 ملم وانت عملت 1 ملم بس هنا 1 ملم هنا، اصبح 2 ملم الكالبر، يعني قلل الاثنين. يبقى اذا لو الراديوس بتاعه اتغير ملي واحد بس، المقاومه اتغيرت 16 تايم، لانه مع واحد على عكسه اس 4. يبقى مينيمال تشيلد في الكالبر بيديك هاي ديفرنشن، فعشان كده الاطفال يبان فيهم الويز اكتر من الادلت. الاطفال عندهم الدايفرام بتاعهم المفروض الدايفرام بيبقى دوم شيب كده، لكن الاطفال عندهم هوريزونتال انسيرت، فلما يجي يكونتراكت كده. عندهم بلايبل شيست وول، الشيست وول بتاعتنا المفروض يكون ريجيد، البوم بتاعه ريجيد واللانج كونتراكت لجوه، يخلق ايه؟ نيجاتيف انترا برور بريشر. النيجاتيف انترا برور بريشر ده هو المسؤول عن الهواء يدخل جوانا. الاطفال الثراس الكيج بتاعهم بلايبل، لما يجي لك عنده ريسبيراتوري ستريس وتشوف الاستقبال تلاقي القفص الصدري بتاعه بيدخل معاك، فده نون فيسيولوجي في الاطفال، فبالتالي هم مور لايبل تو هيز. طب نوت اول ار هويز ار ازماتيك، امال مين دول العيال اللي بيزودوا كلهم ايه؟ اول حاجه ديفرنشال دايجنوز واخطر ديفرنشال دايجنوز ريكارنت فايرال ريسبيراتوري انفكشن، اللي هو ايه؟ احنا قلنا عليها برونكولايتس. لما يجي لك عيان يجي له برونكولايتس مره وتدي له نبرايزر وتدي له تريتمنت، يجي له مره كمان، يجي له مره 3 4، هل ده ازماتيك ولا لا؟ ده سؤال في غايه الاهميه. recurrent viral infection is the one of the most difficult differential diagnosis for recurrent هويز الاطفال. ليه؟ عشان تحدد هديله تريتمنت بعد كده واجيبه اديله انهيلد سترويد ولا اقول له روح بيتك وجاست اديله نيبلايزر زي ما بيحصل. ازاي نفرقهم؟ ده حاجه مهمه. الجماعه اشتغلوا بالموضوع ده، قالوا يا جماعه عندنا فود تايبس اوف هويز، عندنا حاجه اسمها تريلز ايرلي هويزر، دي ستادي معموله على 1200 طالب 1200 طفل من ساعه ما اتولدوا لحد 25 سنه، تابعوهم ده زيك وبعد شويه تحسن ما تحسنش. لقوا الاتي 3 مجموعات. تراندنت ايرلي هويزر، اطفال بتضيق قبل سن 3 سنين ويقعدوا زيهم عن 3 سنين يختفوا، ودول معظمهم بريماتيور، دخلوا حضانات زي ما حضراتكم بتتعاملوا معاهم، يدخل الحضانه وبعدها يجي لك كل شويه زيارات في العياده بيجوا تزييق. هل ده ازماتيك؟ طالما ما عندوش اتوبك ده تراندنت هويزر. المجموعه الثانيه بيرزيستنت ايرلي اونست هويز، برضه بيزيقوا من البدايه ويقعدوا يزيقوا لحد سن المدارس وبعد كده يختفوا. المجموعه الاخطر والاهم ليت اونست هويزر، لما يجي لك طفل يزيق لاول مره وهو عنده 6 سنين ويجي له recurrent attacks of chest wheeze and bronchial asthma, this is mostly an asthmatic patient which needs long-term control track. يبقى ده الليت onset wheezer. early wheezer ما تقلقش منه قوي طالما ما عندوش اتوبيك باك جراوند. طيب قال له طب ازاي نطبق الكلام ده كلينيكال؟ قالوا نعمل حاجه اسمها ايه؟ asthma predictive index. الاسما بريدكتيف اندكس ده جونز كرايتيريا بتاعت الروماتيك فيفر. قالوا احنا عندنا محتاجين طفل عشان نحط عليه الاسما بريدكتيف اندكس at least 4 attacks of wheeze. one of them documented by the doctor. واحد الدكتور اتاكد وسمعها بنفسه، لان ساعات الام تقول ده سنورنج وتقول عليه ويز، ساعات تكون راتلينج وتقول عليه ويز، فهم 4 ويز والدكتور مرضى في نفسه شافها نطبق عليه الازمه بريدكتيف اندكس 4 attacks of wheeze per year. محتاجين يا اما 1 ميجور كرايتيريا يا اما 2 ماينور كرايتيريا. الميجور كرايتيريا هم ايه؟ ميجور كرايتيريا اول حاجه having appearance with asthma، بابا ولا مامته ازماتيك. لما يجي لك طفل بيزيق وريكارنت ويزر واكثر من 4 مرات في السنه وبابا او مامته ازماتيك، this is patient which will continue as bronchial asthma patient. نمرة 2 نفس الطفل عنده another atopic manifestation. الدكتور طارق قال لي الازمه ده او الاتوبي او الالرجي systemic disease، food allergy، allergic rhinitis، eczema، كل ده حاجه واحده. فلما يجي لك طفل بابا ومامته ازماتيك او هو نفسه عنده اكزيما او عنده allergic rhinitis، ده
one of the major criteria. نمره 3 لو عملت له سكين تيست تلاقيه بوزيتيف تو one of the inhalant allergen. لو لقيته بوزيتيف تو one of the ingestant الحاجات الاكل ده اسمها minor criteria. امال ايه الاذر minor criteria؟ history of wheezing without cold. يعني ايه؟ يعني يجي لك طفل العياده وعنده ويز وما عندوش اي مانيفستيشن لا كومن كولد ولا برد ولا سخونيه، ده اسمه مالتيبل تريجر هويز. يعني مش بس الفيرال انفكشن هي اللي عملت له الهويز، لا ده شم دخان، ده شم تراب، ده تشينج للويزر، ده عمل اكسرسايز انديوزد هويز. يبقى ده كرايتيريا ماينور كرايتيريا. بلاد ايزينوفيليا اكثر من 4% او الالرجي تو وان اوف ذا انجستنت. يبقى اما واحد ميجور اما اثنين ماينور. الموضوع ده شغل الجماعه بتوع الجينا جايد لاين وعايزين يحطوا له حاجه اوضح من كده، لان الازمه بريدكتيف اندكس عايز تعمل ايزونوفيليا، عايز تعمل سكين تيست مش واضحه. قالوا لا ده انا عايز اعامل الدكتور وهو في عيادته، اتعامل معاه ازاي وانت قاعد في العياده. قال لك المجموعه الهويزر دول عندنا مجموعتين اثنين، الكيرف ده بيبين لك مجموعه هويزر هم فايرال انديوزد هويز نسبتهم كبيره جدا في السن الصغير وكل شويه بتقل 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 بتقل، ومجموعه من ضمنهم مستخبيين جواهم ريال ازماتيك بيشنت نسبتهم حوالي 15 ل 20%، برضه بيجي لهم مع الفيرال انفكشن يجي لهم ازمه. عشان ناخد في الاعتبار ان one of the most precipitating factor for asthma attack viral infection. طب يا رب هو عنده هويز لانه فيرال انديوزد هويز، ولا لانه هو عنده ازمه وهو بريدسبوزد اوريدي ولما جاله الفيرال انفكشن ظهرت عليه؟ قالوا طب احنا نعمل الكيرف ده ونحط تحتيه 3 مربعات رئيسيين. المربع الاولاني الطفل اللي بيجي له الاتاك بقى فيرال انفكشن، الكوف والهويز والديسنيا بتقعد معاه اقل من 10 ايام. الحاجه الثانيه ما بيجيلوش اكتر من 2 اتاك بير يير. الحاجه الثالثه بتوين ده اتاكس فري. لما يجي لك واحد زي كده ما تقلقش منه. اولا مش فريكونت، جات له في السنه كم مره؟ مرتين ثلاثه. ما طولتش معاه، قعد 10 ايام بس. بتوين ده اتاك فري. This is not an asthmatic patient. This is viral induced wheeze. على العكس في الناحيه الثانيه واحد على الاذر سايد سيمتوم اوف كوف او ويز اكتر من 10. تقعد ام تقول لك ابني ده بالذات يا دكتور دون عن اخواته، اخواته بيتعبوا ويقول لهم كحه بياخدوا اي علاج ويخفوا، لكن ده بيطول قوي. اقعد اديله علاج واروح للدكتور واعمل ويطول، وحتى لما يخف برضه يصحى لي بالنوم يكح بالليل. يبقى الاتاك اكتر من 10 ايام. الابسود يقول لك ايه؟ يتعب كل شهر مرتين. ده 3 مرات في السنه، لا ده بيتعب في السنه 4 5 مرات، يعني فيري فريكوينت كل شويه بيتعب. بتوين ده اتاك العين عنده سيمتوم، واخطر حاجه ان عنده اتوبيك فاميلي هيستوري، اتوبيك باك جراوند، هو عنده اكزيما، هو عنده الرجيك رانايتس، بابا ازماتيك، ذيس از ريال ازماتيك بيشنت، وفي الوسط في واحد في الوسط بين الاثنين. يبقى ده الريال ازماتيك وذيس فايرال ديزيز. والكيرف ده فيري انفورماتيف عشان تعمل ايه؟ تقول ان عنده ازمه تبدا له كنترول دراج، تبدا له انهيل ديسترويد، تبدا له زي ما الدكتور طارق مونتيلو كاست عشان تحطه على اللونج تيرم بلان. طيب احنا اتفقنا ان نقول دوت اولويز ار ازماتيك. طب امتى اما اقول العين ما عندوش ازمه؟ فيتشرز سجستيف ذات ازمه از نوت دايجنوز. امتى تقول عنده الهويز بتاعه مش ازمه؟ نمره 1 فيلير تو سترايف. لو عين عنده فيلير تو سترايف ده عنده اذر دايجنوز، ده سيستيك فايبروزس مشهور جدا، هيموتايل سيليا سندروم، اميون ديفيشنسي. نمره 2 نيونيتال اور فيري ايرلي اونست. لما يجي لك طفل بيزايق هو لسه في النيونيتال بيريد، ذيس از نوت ان ازمه، ازمه ما بتبداش في الوقت ده. نمره 3 فومنتنج اسوشيتد وذ سباتو سيمتوم. حط عينك على الجاسترو سيفيرال فلاكس لان ده كله وان ديز. continuous wheezing non reversible wheezing. فكر في البرونكوماليشيا، فكر في التراكيوماليشيا، فكر في الفاسكولار رينج اللي هي كومبليت اورتيك رينج، والاورتيك رينج ضغط على التراكيه والاسوفاجس وتعمل له باري مسوره تلاقي اندنتيشن اوف ذا اسوفاجس. ليه؟ لان الرينج ديت قافشه على الاثنين على الاسوفاجس والتريه. فكر في الفاسكولار رينج لان ذيس از وان اوف ذا ايه؟ فيكسد ويز. يبقى اما تلاقي الهور مارك في ازمه لازم تدوكيمنت حاجتين مهمين، تسمع الهويز والهويز ديت ريفرسبل. اذا ما كانتش ريفرسبل ثينك اوف اذر دايجنوز. نمره 4 فيلر تو ريسبوند تو ادم كنترول ميديكيشن. لو انت محتار في العيان وما انتش عارفه قوي مش متاكد ممكن تديله ترايل اوف انتي ازمه ميديكيشن، وده الجين اللي قال كده احنا ما بنالفش. ترايل اوف انتي ازمه ميديكيشن زي ما الدكتور طارق مثلا قال في الايه؟ في الجاسترو فلاكس هو الموست كومن ديزيز. ندي لو ما طلعش نعمل منظار يطلع اسفينيكوسيفايتس. فوكال لانج ليجن. لو عملت اكس راي العيان انت بتقول عنده برونكال ازمه ولقيت عنده فوكال لانج ليجن
ما هوش عنده ازمه. الازمه يبقى لاترال ديزيز، النج في الناحيتين الاثنين. لو لقيت حته فيها حته بيضاء، حته فيها نمونيك باتش، حته فيها كولابس، this is not an asthma and needs further assessment. انا قدامي دقيقتين كده. كارديو فاسكولار ساين، لقيت عنده ميرمر ممكن يكون هارت ليجن وعامل كده. كلابنج اوف فينجر، الازمه ما بتعملش كلابنج فينجر. وحته في الاخر مهم، هايبوكسيميا اوت اوف ذا كونتكست اوف فايرال انجز. الناس اللي عندهم ازمه لما يجي لهم فايرال انفكشن مش مشهور قوي يجي لهم هايبوكسيا، لانه عشان يجي له هايبوكسيا لازم يبقى سيفير ازمه وجريد 4 ريسبيراتوري ستريس. لكن العيان اللي عنده سيستيك فايبروزس والعيان اللي عنده انترستيشال لانج ديزيز مع شويه فايرال انفكشن بسيط تلاقي بقى هايبوكسيا وتلاقي الساتوريشن بتاعه نازل. فلما تلاقي الهايبوكسيميا نازله قوي ثينك اوف اذر ديفرنشال دايجنوز. ده الجزء الاولاني. الجزء الثاني اللي هقول لكم عليه بسرعه، هل بقى احنا قلنا نوت اور هويزر الازمات؟ طب هل شرط؟ احنا قلنا الازمه تريات قف ديسنيا شيست هويز. طب هل ممكن الازمه بريزنت وزاوت هويز؟ اقول لك ممكن ازمه بريزنت وزاوت هويز. وات وي كول ذا كوف فاريانت ازمه. كوف فاريانت ازمه اللي هي الازمه بريزنت اونلي ويز كوف. طب هتبقى عمليه معقده جدا. طب احنا كنا معتمدين على الهويز وهنشخص منها وهنعالج منها. امال هعالج ازاي عيان عنده كحه؟ ده مليون سبب للكحه. ازاي تشخص الكوف فاريانت ازمه ديت؟ هي الكلمتين اللي هقولهم لكم في المحاضره دهيت. دايجنوزس كوف. علاقه الكوف بالازمه 3 حاجات. نمره 1 كوف فاريانت ازمه ذات يوجوالي بريزست بريزنت وزاوت كوف. نمره 2 كوف بريدوميننت ازمه، يعني هو عين ازماتيك بس الفيتشر الاكثر فيه الكحه. لازم تقعد تسمعه كذا مره وتتابعه في العزه كذا مره. في مره من المرات هتسمع الهويس، لو انت سمعتها يبقى انت حطيت الدايجنوز لانك سمعت الكوف، لقيت الكوف ولقيت الهويس، وبعد كده الدوكيمنت ان الهويس بقت ريفرسبل. نمره 3 كوف ذات بيرزيست ديسبايت ستاندرد ازمه ثيرابي. هو عنده ازمه وعنده كحه واديته علاج بالانهيل سترويد ما تحسنش، تعمل فيه ايه ده؟ عنده احتماليه اثنين ما لهمش حلات. نمره 1 انه نون ريسبونسيف للانهيل سترويد يبقى تدي له مونتوجلوكاست او ليكوتراين انتاجونست. نمره 2 انه ممكن يستجيب للانتي هيستامينيك مع ان الانتي هيستامينيك في الازمه ما كتبتش كتير ممكن يستجيب لها. نمره 3 يكون عنده جاسترو اسوفيجيال ريفلكس. فكر ان تدي له ترايل من الانتي ريفلكس تريتمنت ممكن يتحسن. يبقى احنا عندنا كوفارينت ازمه، كوبريدوميننت ازمه and cough that persists despite standard treatment. طب هنعالجها ازاي بقى الازمه الكوفارينت ازمه ديت؟ التشخيص بتاعها كلينيكال دايجنوزس، لان البالمونري فانكشن تيست مش هتشخص لك قوي ما تبقاش واضحه فيها. الاتوميك فيتشر مشخص هو كلينيكال دايجنوزس. والجيبانيز ريسبيراتوري سوسايتيز قالت الحل الوحيد ان هي زي ما الجماعه قالوا بتاعه الميلك الرجي اللي هو اليمينيشن ثيرابيوتيك ترايل اوف انتي ازما ميديكيشن والريسبونس اوف كوف ليها. معناه ان عين عنده كوف فاريانت ازمه. في اسباب كتير للكوف لوحده من ضمنها السايكوجين الكوف، وده ليه كرايتيريا مشهوره. يجي لك كح عمال يكح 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 يكح. ازاي تفرق السايكوجين الكوف من الكوف فاريانت ازمه؟ مهمه. ازاي؟ السايكوجين الكوف دايما يختفي بالليل. الازمه الكحه بيزيد بالليل. السايكوجين الكوف يختفي بالديستراكشن، لما تقعد تكلم الطفل وتجيبه كده وتقعد تحكي له بتاع وتعالى يا حبيبي مش عارف ايه يختفي. كان عندي طفل في العياده من يومين لف الدنيا كلها وعمال ياخد علاج ما تحسنش. الواد قاعد ايه بقى؟ هابت كوف. كحه كده اسمها ايه؟ بيربوزلس كوف. كحه بلا هدف، كحه بلا معنى. هو ده السايكوجين الكوف. على طول. قلت له تعالى ما اقول لك انت بتعمل ايه؟ وقعدت في الايد والناس. قلت له مش هقول لك حاجه، لو انت قاعد معانا الوقت في العياده وقعدت 5 دقايق ما كحتش هتاخد 10 جنيه. الوقت قعد 5 دقايق ابوه قال لك 100 جنيه. قلت له بقى من هنا الاسبوع الجاي كل ما يكحش الاسبوع اللي بعديه جاي محوش 500 جنيه وما كحش، وابوه مبسوط. ده اللي هو الايه؟ الهابت كوف. طب في حاجه اسمها الثانيه ايه؟ بوست نيزل ديسشارج كوف او ابر ريسبيراتور سندروم كوف. صعب جدا انك تفرق هل العيان ده ديو تو ابر اير واي كاف سندروم مشكله بينه وبين الانف دول. طب هشيل لك اللوز عشان تتحسن. ده اللحميه، ده الادينويد، ده اللاجرايد. الحته دي في منتهى الاهميه وفي منتهى الكريتيكال. ازاي تاخد ديسيجن هل العيان اللي عنده ازمه يعمل تنس ولا لا؟ عندك كذا كرايتيريا. الكاف ديو تو ابر اير واي سندروم لازم تلاقي عندك سيمتوم اوف كرونيك تونسلايتس بوست نيزل ديسشارج عشان الادينويد. تلاقي كوبل ستون ابييرنس لما تبص على الدور الوقت تلاقيه زي الايه؟ زي الحجر نتيجه الكرونيك ماوث بريزنج. الالرجيك راينايتس بتعمل لك كلير ووتري نيزل ديسشارج.
لكن الادينويد والانفكتد ساينوسايتس تعمل لك بيرولنت. لما تلاقي طفل عنده بيرولنت تشرب باستمرار this is infected, this is sinusitis ومحتاج انتبيوتيك. بينما الالرجيك راينايتس اللي عنده ووتر ينزل الشرب ده محتاج ستيرويد ويتحسن عليها. مش عايز اطول احط اكتر من كده، بس عايز اقول ان مش كل الناس اللي بيكح عندهم ازمه، ومش كل الازمه بيكحوا. ثانك يو فيري ماتش. شكرا للدكتور اسامه، بصراحه ايمننت بروفيسور. متشكرين على المحاضره الجميله الشيقه كعاده حضرتك دايما محاضرتك الجميله، وفعلا ختامه مسك في محاضره الدكتور اسامه.